ابن عضبان سلم لي عليك وعلى الشاعر سفر، وعلى شعراء بالحارث اللي حضر والغايبين، واحترامي وتقديري إلى كل شاعر حارثي. أنت لساني بالحارث والأهل الجنوب اسم وعلم، ما مدحناك قل وذل ولا طمع ولا وجاهه، لكن الحق يجبرنا نوفى الرجال حقوقه. كن كما كنت ماضي الوقت ما تصرف الا من ذاب، وش يقول المسيلي وابن عياد ويقول العلاوه، والحذيفه وصالح بن خويتم وعيضه وش يقول، وشريم الحارثي لقالها ما يعودونا، لقاله وش يقول العود سلاي الأكبر ولا سليم ولا حاضر، ولا وش قاله ابن مشيح وابن علي قل قالا، ولا وش قاله العيسي وهادي سليم والسديسي، كل يقول أنا الشاعر وبيت القصيدة لي أنا، والبقية من الشعار تقديرهم ما يرضى، والبقية من الشعار تقديرهم.